موسم الخير موسم الخير الموسم أمة الإسلام تزهو بشباب أشعل فوق هامة السحاب عانق المجد بحب وسمو وعطاء بسخاء وانسياب أمة الإسلام تزهو بشباب أشعل فوق هامة السحاب عانق المجد بحب وسمو وعطاء بسخاء وانسياب عزموا السير إلى الله بجد فطوى الله لهم كل الصعاب عزموا السير إلى الله بجد فطوى الله لهم كل الصعاب هكذا العزم إذا كان قويا تشرق الأرض له بعد اليباب هكذا العزم إذا كان قويا تشرق الأرض له بعد اليباب موسم الخير موسم الخير الموسم عمره يمضي بخير واجتهاد لم يضيع الوقت في لهو الشباب ويضل الله من أفنى شبابا طاعة لله في طول الرحاب موسم الخير موسم الخير موسم الخير موسم الخير موسم الخير موسم الخير الموسم نسمو على أفق تجلى نملأ الأكوان فألا في سماء من صفاء أو حنين قد تدلى أو حنين قد تدلى همة في القلب منها صار هذا الكون أحلى كلما نادت معالي طارت الآمال أعلى همة في القلب منها صار هذا الكون أحلى كلما نادت معالي طارت الآمال أعلى طارت الآمال أعلى نملأ الأكوان فألا في سماء من صفاء أو حنين قد تدلى أو حنين قد تدلى في السمو شيء بديع صار للأشواق ظلا أيها المجد تسامى فرحة وردا وفلا في السمو شيء بديع خيال اي نعم خيال خيال ولا مثلي بالكون كله لا طلعت الخيل جاه انزلاقن غضروفي نشيل الخيل ودي الطواري ما نحصل كرسي نطلع خيل ثانيه يجيها انزلاقن غضروفي اي نعم اقول وطول ولا مثل اللي يحوش الحوش في محاشرها أنا أدري أن الكلام لا قلته ما له حدود ولا وصف في وجود الخيل يا خيلي البراقة يا خيل يا خيلي البراقة وينك يا خيلي السعيدة قربي مني خليني اطلعك يا الخيل خلي اركبك الخيل ونروح للاعداء واحد واحد نلمهم مثل الفصفص وينك يا خيل يا خيل خل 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 خليلي يا دلوع وينك يا خيل وبرضو عالصابت ما تتكلمين كل يوم هذه حالتنا كل يوم هذا وضعك وينك يا خيل خيل يا خيل هذه الخيل الأصيلة هذا الشعر الأصيل ايه يا خيل وساكتة ليه خايفة مني ليه 10 سنين وما تتكلمين للأسف ما كنت أتوقع أن علاقتك متوترة معي لا تتحركين لا تتحركين خلني أطلع
الله يهديك ورمت بشطي شعرك وش ذا اللي غزغزني هنا. يلا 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 تحركي نبي نسرع نوصل. يلا يلا تحرك تحركي تحرك. الله يهديك وش ذا الحفرة اللي في ظهرك؟ الظاهر ان عفى الزمن عليك، انت لازم نشوف لك حل، لازم نبدلك. تحرك الحين يلا. ما تسمعين انت؟ ها؟ الظاهر انك بدأت تشك انك ان امك فرس، الظاهر ان امك حمارة من الغباء اللي ذيك. ما تتحركين، تحركي. نعم وش فيك؟ انا ويني فيه؟ في ذا الخيل المروحة ذي اللي عين ما تتحرك، وش فيه؟ وين؟ فوق الخيل، فوق الخيل، فوق الخيل يا خياله، فوق الخيل يا خياله. ما شاء الله، ما انت بسيطة وحسن. وش اسوي؟ وش اسوي؟ لازم لازم عندي شغال نواجه في معركة، ابى راح احضرها واخلص امورهم واقطع رؤوسهم وارجع بسرعة الحين مستعجل. اقول الله يا كافي، عاد كد شعر خيلك وراه كذا ساير. حطيت لها من الجل حق ناصر زي. الله الله، بعذره ساير كذا، بعذره يابس يابس. ها اقول انت صاحي انت؟ هذا من اللي قال لك انه خيل؟ ترى هذا جمل، جمل ناقه. ها اي يا الخاين، الحين على عقدي فيك 10 سنين ما تعلمني انك جمل؟ وانا اقول ايش ذا السنامين اللي الناس من فيهم؟ الظاهر ذي من النوع الافريقي ولا؟ هذا من النوع الافريقي ابو سنامين، بس وش يفهمك انت؟ وش يدريك انت؟ وش يدري تدور الخيول انت؟ انت انت راعي عرف انت، ما انت ما تعرف شيء. يا ابن الحلال تكفى يا ابو راشد، حركه حركه، خلي خلي يتحرك وجع قلبي. ما هنا تحريك يا رجال، تعال بقول لك العلم، بس انزل انزل، حول حول. لا لا لا، لا تكفى الا ذي، لا تقولها، تراني خاف. انت ساعدني ساعدني ما اقدر. حول وري وري، وينك فيه انت؟ وينك فيه؟ اشوف تعرف رجال. اشوف هذا اي هذه يدك. لا تكفى، خايف خايف، تكفى. انزل عند لا امحطك، انزل انزل يا ابو محسن عاد. الله يرحم والديك، والله ذي خايف. انزل تراني اخاف، ما اشوف زين، ما اشوف. انزل يا رجال، العمى العمى عمى بصيرة مو بعمل بصر. وينك وينك انت؟ تعال تعال بوريك السنع. وش مركبك هذا البعير والناقة تدور خير؟ انت مهبول انت يا ابن الحلال، يا ابن الحلال تراني واقف معك وانا خايف. تكفى يرحم، رجعني رجعني لخيلي، لخيلي رجعني لخيلي. ماني برجعك انت في ضيق قلب، انا بدلك على شيء نزي من ركوب الخيل. قل وش هو؟ وش هو؟ شوف عاد، وانا اخوك يا ابو محسن، عندنا شيخ فاضل ان شاء الله انك تبي تنبسط معه. ومن باللي يدلنا الشيخ؟ انا اللي بدلك اياه، ايش دعوه؟ انت شوف انت. انا اشوف نص. شلون انت عامى وما تشوف؟ شلون تودينا للشيخ؟ انا عمى بصر لكن قلبي دليلي يدل. لا يا ابن الحلال، انا صراحة ما ودي اروح، انا خايف ان اروح معك وانت ما تشوف. انا يا ابن الحلال ترى ترى هذه الميزه الوحيده، اني اخلي الناس يحنون علي واقول لهم انا اخاف اخاف. يا ابو محسن انا اخاف، هم يساعدوني على طول. ايه يا ابو محسن، جزع عن سواياك، دايم انت خواف وذروق. تعال معي مش بدلك، بس ابوريك منظر وش حلوه. طيب فيه مدارسه وش زينه، وشيخ يحبه قلبك. وشلون منظر وش حلوه وانت شفته انت؟ انا بقلبي اقول لك اشوف. وش فيك انت؟ قلبك في عينه انت. تعال ادلك، تعال بس. وشلون تشوف انت؟ انا انا اشوف النجوم في عز الظهر. النجوم تشوفها انت؟ اي تعال اوريك. شف منا شوفها وانت عمي. تعال بوريك منا. شف شف الدرب، الدرب ابوريك. خالد الخليوي هذا شيخ يا احبي له، يا احبي له. بس الشيخ خالد ما غيره؟ اي هذا يحدث وراعي قران وحديث وسنه ما شاء الله. والله انه حبيبه، اتذكر يوم سلمت عليه صار هذا الكون احلى، كلما نادت معالي طارت الامال اعلى، طارت الامال اعلى. نمله الأكوان فألا في سماء من صفاء، أو حنين قد تدلى، أو حنين قد تدلى. في السمو شيء بديع صار للأشواق ظلا، أيها المجد تسامى فرحة وردا وفلا. في السمو شيء بديع صار للأشواق ظلا، أيها المجد تسامى فرحة وردا وفلا، فرحة وردا وفلا. نسمو على أفق تجلى، نمله الأكوان فألا، في سماء من صفاء، أو حنين قد تدلى، أو حنين قد تدلى.
تعال يا ابو محسن. طبعا ابن عبد الله الخليوي، وجونا الشباب الان نرحب بهم ونرحب بشيخنا الفاضل. يا هلا الخليوي، وصل الشيخ وينه؟ اي والله حياهم. يا مرحبا، حياكم. يلا حياهم، استريحوا استريحوا، بس لما ايش مساكم الله بالخير جميعا. مساك الله بالنور. انا ريحه بنت حسين النقيب، هذا قهوتك ريحتها فايحه فايحه العصر. مساك الله بالخير يا شيخ. يا مرحبا، حياك. يا مرحب، يا مرحب، يا هلا والله. استعن بالله يا شيخ ناصر. شبكة المجد، القنوات الآمنة للأسرة.